السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله حلل لك من الغيد 4 والرزق من ربك ولا فيها جدال. خلك أسد ما زال في وقتك سعة، ترى التعدد بالنساء عز رجال. اقدم على بحرك وفل الأشرعة وغوص بعمق وتشوف الجمال. لولو ياقوت وزمرد منبعه، ماجد مجد من تحلى به حلال. أفضل متاع الدنيا مرة مسنعة، وشلون لو 4 جميلات الخصال. عليك بس تعدل وشوف المنفعة، حسن وستر ورزاق من مال وعيال. واليا نوى تقدم ولا تكون معه، اسعى وتلقى الخير وابشر بالدلال. واللي يلاقي في زواجه مصلحة أنا مالي دخل، هو ما تجهز للقتال. لازم يكون الزير وسط المعمعة، ولازم كما في غول لا جاه السؤال. وختامها عيب على اللي تردعه حرمة، وهو رجال حاله على العال. صح الدنك.